اوكي سو رح اعمل الكوفي تبعي. هيك لنشك هيدا بالبريز. Does it work? اوكي هيك لنشوف. هيك لنشوف. هيك لنشوف. So it's coffee time. رح اعمل الكوفي تبعي لانه اليوم الصبح بعد ما شربت الكوفي تبعيتي هوبفلي عم تغلي. Thanks Chad. Thank you. أطيب كافي على البحر. It's perfect. قد ايه مهضوم هالكلب، كثير مهضوم. Good morning guys. اليوم نهار الأحد، الساعة هلا 29 دقيقة. وعي اليوم كتير بكير. اوريدي لبست وحضرت حالي. اليوم رح روح هايكينج مع رفقاتي والمحل اسمه بسكنتا اذا مش غلطانة. ححط لكم هون صور كرمال تشوفوا لوين رايحة. I'm super excited. هلا بدي اطلع حضر ترويقتي سو حنطلع سوا ورح اخدكم معي. عن جد جنة على الارض. It's so beautiful. I hope you guys you're gonna enjoy it and خلينا نطلع ناكل بسرعة لأنه بلشوا يفلوا من بيوتهم. خلينا نطلع نحضر ترويقة. سو حضرت 2 توست فواكه والبيلز تبعولاتي. شو احساسك هلا عم تروح على الهايك؟ كثير مبسوطة. على شي سنتين مش عاملة هايك. حلو صراحة. بعد ما بلشنا. اوكي بس بلشت اتفركش وهيك. او ماي جاد وصلنا على اول شلة. ما شكلي بالشابو. وصلنا على اول شلة. حبيبي بدنا مشينا شي. ووهو مشينا. خلينا نشوف. هيدا بس اول شلال تحمية. واو جايز عم تسمعوا؟ او ماي جاد. تصور انه رح انزل. انت رح تنزلي؟ لا انا ما رح انزل. ايه انا كمان رح جرب. فينا بس او لا نضل ما نهدي بعض بحس بس انه نضلنا ورا بعض. جايز ام سكيرد. رح اغطس. No انا I'm scared بس I wanna challenge myself. رح اغطس. رجعت من الهايكينج. لصراحة كتير تعبانة وكتير عبالي اقعد بتختي بس ما فيني لانه انجويت كتير انبسطت. وبكتير اوقات عن جد ما قدرت اصور لكم لانه كان كتير صعب الهايكينج. يعني في كتير محلات زحطت. كتير محلات كان لازم نقطع شخص ايه بس انه كان كتير حلو. It was beautiful. وانا بشجع كل حدا عن جد عباله هيك يغير شوي جو، عباله يشوف الطبيعة. why not go for it. هلا رح فوت اتحمم وبيسكلي ما رح بقى اعمل شي كل النهار. رح فوت نام لانه كتير تعبانة وبشوفكن بكرة. هلا رح اشتغل على الفيجن بورد تبعي. انا اوريدي تبعت صور كان بدي اياهم. كان بدي احطهم يعني على البورد تبعي. خليني اخبركم شو يعني فيجن بورد. فيجن بورد هو كل شي انتو حابين تحققوه او شي
بتحلموا فيه. اوكي، فيكن هيدا الفيجن بورد على الكمبيوتر تبعكم، فيه يكون على تابلو، فيكن يعني فيكن مكتوب انتو شو قصص انتو بتطمحوا لها، شو قصص انتو بدكم تعملوها، او فيه يكون a vision board مثل ما انا اللي عم بعمله، اللي هو كل شيء نظر، كل شيء فيجوال. الفيجن بورد مقسوم على عدة أقسام، يعني إذا بدكم بلشوا بالجولز، شو هن الأهداف تبعولاتكم، أنا جمعت كل شي صور شو هن القصص اللي أنا حابة أحققهم. وما ضروري الفيجن بورد يكون قصص بدكم تحققوهم هالسنة، فيه يكونوا قصص بتحلموا فيهم عبالكم تحققوهم، يعني على بركي على مدى طويل، like ما عنده تايم ليميت، هيدا اللي قصدي. فيكن جولز، فيكن أهداف، يعني فيكن تطور ذاتي، فيكن سفر، فن، يعني اللي بدكن اياه. هلا رح فرجيكم كل شيء، ورح فرجيكم شو هن البيكتشرز يلي جبتون. كتير مبسوطة بالصور، وفيكن جيبوا صور من بنترست. وما في رول محدد للفيجن بورد، يعني انتو فيكن تعملوه كيف ما بدكن، حيلا الالوان اللي بدكن اياها. نقيت الالوان، الالوان قريبين كتير لبعض، يعني مثل زهري، مثل بني فاتح، باج، يعني لمقول بورد يعني قصدي بركي تابلو مثل هيدا، او بركي لوح خشب، حيلا شي بدكن اياه. السبب يلي قررت بلش فيه فيجن بورد لانه كتير مرات بحط قصص براسي لنقول انا بدي اوصل لهون، او انا بدي اعمل هيدا الشي، برجع بنسى انه انا ليه بالاول اصلا قررت بدي اعملها، ما برجع بعملها ابدا. هيدا الشي كتير غلط. فقررت انه كل شي بحلم فيه، او كل شي بدي احققه، او كل شي طموح لإلي، هيك بشوفه قدامي كل يوم، هيك بضلني انا اذكر حالي انه لازم اشتغل كرمال اوصل لهيدول القصص. اوكي، خلصت اول قسم يلي هو الجولز، الاهداف. حطيت هيك شوي قصص انا عبالي اوصلن، مثل هيدا لونج تيرم، يعني على مدى طويل، انه انا كتير بحب يكون عندي بيت مع جنينة، فحطيت هيدول الصور. كتير بدي انه اوصل ل 1000 سبسكرايبرز على يوتيوب، بلس صرت كتير قريبة. يكون عندي 4000 على انستغرام. كتير عبالي اشتغل مع بنفيت hopefully ان شاء الله. ويلي ما بيعرف انا دارسة اخراج، لاقدر اتخرج لازم اعمل الفيلم تبعي، hopefully اقدر اعمله. I like to have like my own cute studio. فهيدا هو الجول سكشن. هون هلا رح احط خلصتها كلها. الترافل مثل I always wanted to go على an island, I want to go to Italy, I want to go to Disneyland. أنا بعمل wakeboard عبالي طور هيدا الشي أكتر. بحب كتير البحر. You owe it to yourself to become everything you've ever dreamed of being. يعني أنت مديون لحالك كرمال تصير الشخص يلي أنت دايما بتحلم فيه. I hope انه عم بقولها بالعربي صح. هيدا كان الفيجن بورد تبعي. It's very simple وكتير حلو. رح احط لكم تحت بالديسكريبشن بوكس Pinterest كيف فيكم تعملوا your own vision board. هيدا كان الفيديو لليوم. بتمنى انه حبيتوه. I hope you guys enjoyed. وعبالي كتير اعرف انتو كيف بتحطوا اهدافكم، يعني بتكتبون على التليفون، ولا بتعملوا فيجن بورد مثلي، ولا بتكتبون بمذكراتكم. like I'm very interested to know. Don't forget to subscribe and بشوفكم بالفيديو الجاي.